ارخص magasin دخلت ليه وديما البرومو ديما الجديد. تيرمو ديال l'inox وبالكاس ديالها و qualité وديال ليترو وغير ب2.99 اورو. شوف معايا هاد ال lunch box ونخليك تحكم على ال qualité. الراس الغطا ديال العود حقيقي وغير 99 سنتيم. bouteille isolante، matière مزيانه، design، و2 اورو. وهذا ب 49 سنتيم. هاد الشيء كامل كاين في هاد ال magasin اللي سميتها Marché aux Affaires. الا بغيتي تمشي لها غير كتب هاد السمية اللي قدامك في جوجل وشوف شكون هو اقرب واحد ليك. في نفس الوقت اللي ماشي abonné غير مرحبا به، ودير like باش تدعم المحتوى ديال خوك بن بوزيد وباش ديما يبقى يبارطاجي معاك المزيد. على سبيل المثال هذه غير console، طلع البلانشا كتولي بيرو، استعمال مزدوج للناس اللي ما عندهاش l'espace بزاف في l'appartement. وهذا ال pouf style scandinave imitation velours غير ب 10 اورو 99. راه من الدخلة في هذا ال magasin وانت كتشوف في les promotions. ها انت matelas queen size وغير ب 239 اورو فاصلة 99، وجميع المقاسات عند. ندير لك خلاصه، اقل من 80 اورو يمكن لك تخرج ب matelas من عند Marché aux Affaires. يلا اجي ندخلوا لداخل ونزيدوا نشوفوا عروض اخرى. هانتوما كيف كنشوفوا هاد les radiateurs ديال السخونيه اللي بقل من 20 اورو واللي تلقاهم عند Brico Dépôt ب 35، ب 40. وتحياتي للمتتبعين اللي كيعيط لهم بن بوزيد، خوتي وخواتاتي اللي كنتلاقى معاهم فين ما مشيتو، كيشرفني انني نعطيهم الوقت اللازم. المهم اجي نوريكم هاد ال lunch box اللي هزيتو في يدي باش تشوفوا الحجم ديالو، ثلاثة ديال الالوان، وخليني نحلو لك ونوريك شنو فيه لداخل. ديما كالعادة نقرب لك الحاجة حتى قدام عينيك ونعطيك ال maximum ديال les détails. ها انت ال pièce الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، وها القفاله iso حتى هي. هاد المواصفات هادي وهاد الثمن هذا ما غاديش تلقاه في بلاصة اخرى. راه حنا كنتكلموا على lunch box اللي السعة ديالو 2 الليترات، وغير حداه تلقى هاد البلاطو اللي كيدور واللي كيصلح la présentation في الطبله. وما نساوش نقولوا عواشر مبروكه. ها انتم ها les moules ديال 99 سنتي، ال moule ديال الحلوى، ال moule ديال ال madeleine. وشوف معايا هاد les tasses l'expresso غلاض، ونتحداك الا لقيتيهم في بلاصة اخرى بهاد الثمن. هاد ال qualité ب 59 سنتيم. المهم والصيف جاي، ها انت باش تبرد، inox ثقيل وحتى القفاله ديالو ديال inox و isolé مزيان، كنحسوا بها ثقيلة في اليد. فيه جوج ديال الالوان، design jungle. ولاحظتوا معايا الثمن اللي ما كيتعداش 2 اورو 29. بالنسبة لهاد ال qualité نخليك انت تحكم وتكتب لي رايك في ال commentaire. وها انت ديال الصابون وسيراميك ب 29 سنتيم. وشوف معايا هاد السليلات ديال اورو 49 اللي كيف كتشوف راهم كبار، وغادي نوريك الالوان اللي فيهم كامل. ال matière ديالها من البومبو والتوب ديالها من le lin والقاع ديالها راه صحيح، يعني راه مرونفورس. المهم بوزيد كيزيد. شوف معايا هاد الترمو اللي فيه ثلاثة د الالوان، inox isolé وثقيل، من الوزن ديالو كنعرفوا la qualité، والسعة ديالو هي ديال 1 لتر، وبهاد المواصفات هادي ب2 اورو 99 حتى هو. وها انت ها ال matelas ال métallisé في نفس الوقت و isotherme وحتى هي 1 لتر. المهم بغيت نزيد نوريك واحد ال lunch box اخر حتى هو اللي كيف شفتي شحال من قطعه وتيرموس لداخل، يعني isolé من الداخل. ها انت شوف التقاده ديالو في يدي، مكون من القطعة الاولى، الثانية وهاد الثالثه، وعاده باش هادي كنزيدو ليها القفاله، وعاده باش القفاله ديالو ديال ال iso، matière مزيانه وكنحسو به ثقيل وصحيح في اليد. ديما كلتك من الدار للخدمه، اما سخونة اما باردة، غير ب 3 اورو 99. شوف شوف معايا هادي 99 سنتيم، 40 عود، 40 عود ب 99 سنتيم، كادر ديال 10 على 15 ب 49 سنتيم. وشوف معايا ال qualité ديال هاد ال tapis اللي هي رطبه على شكل imitation هيدوره. انت شوف العبار ديالها هنا وغير ب 3 اورو 99. والمهم خوك بن بوزيد كيقرب لك الحاجة حتى لقدام عينيك، الا محتاجها كنوريك فين، والهدف ان اللي شافتو عيني تشوفو عينك. غير partager باش نستافدو كاملين، ودعي معنا انت بالتيسير. كون هاني، راه معزتك راه ما يعلم بها الا الله، وخوك بن بوزيد يبقى ديما يقول لك سير الله يجيب التيسير.